السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر حليم مدرس اللغة الإنجليزية. طلاب ثالثة ثانوي، قلمك وكشكولك ونستكمل يونت 3 Future Forms، طرق التعبير عن المستقبل. عندي الزمن الرابع نمبر 4، عندي Future Simple المستقبل البسيط، يتكون من فاعل plus will، ممكن معاها shall plus infinitive مصدر. خد بالك shall بتيجي مع الاي والوي، كانت انجليزي قديم old English، فممكن تيجي مع الاي والوي، وwill مع جميع الضمائر. المجهول بتاعه بحط مفعول واحط will او shall واحط be والpast participle التصريف الثالث. طيب الزمن ده بستخدمه في ايه او استخداماته ايه لما اجي اعبر عن المستقبل؟ واحد، التنبؤ بدون دليل، يعني بتنبأ بحاجة بس مفيش دليل، عكس المستقبل القريب. المستقبل القريب عايز دليل. طيب في الحتة دي ممكن تلتحق بيه كلمات زي think و believe و expect و predict و sure و surely و make sure و feel sure و probably و possible و assume و suppose. اي كلمة تديني احتمال. ناخد مثال. لو انا قلت كده I think علي will come soon. كده انت بتقول لي ان علي ممكن يجي، فانت كده مش متأكد جاي ولا مش جاي، فده اسمه تنبؤ، يعني اكنك بتنجم كده، مش عارف جاي ولا مش جاي. طيب نمبر 2، بستخدمه لما اعبر عن حقائق مستقبلية ثابتة، يعني حقيقة لسه هتحصل في المستقبل ولازم تيجي، زي العمر. عمرك مثلا ممكن اقول كده I will be 33 next year. انا هكون عندي 33 سنة السنة الجاية، ده حقيقة اكيد يعني. تمام. كمان نمبر 3 بيعبر عن العرض والطلب. لما بتيجي تتكلم تعمل عرض بطريقه مهذبه، او تعرض مثلا خدمه او معروف، او بتطلب بطريقه مهذبه، بستخدم معاها will. كمان بستخدمه في القرار السريع. يعني ايه قرار سريع؟ يعني رد فعل جاهز، مش محتاج تفكر. ودايما بقول ان ما ندخلش الانجليش في عادات وتقاليد الشعب المصري، لانك انت لو دخلت عاداتنا وتقاليدنا في الانجليزي هتحل كل الجمل غلط. لان الناس اللي حطت المنهج او اللي عاملين الانجليش دول ناس حياتهم كده، بيقدروا الوقت جدا وبيقدروا الحيوان قبل الانسان. احنا هنا ما بنقدرش حاجه منه. طيب يعني مثلا لو انا بقول the door bell is ringing، جرس الباب بيخبط، المفروض بالمنطق اقوم افتح. ممكن واحد مصري يقول لك لا، ما افتح ليه، انا هقعد شويه مش فاتح دلوقتي. فده بس بالمنطق ان انا افتح يعني. لو انا قلت كده the door bell is ringing، جرس الباب بيرن، يبقى المفروض كده I will open، قرار سريع. ده مثلا عطشان فهشرب، جعان فهاكل، قرار سريع. طيب 5، كمان ممكن استخدم المستقبل البسيط مع التحذير العام. التحذير العام بقى غير المستقبل القريب. التحذير العام يعني ممكن ما يحصلش دلوقتي، يعني على المدى البعيد. انا بقول لك بحذرك حاجه ممكن تحصل بعدين. تحذير العام يعني ممكن اقول people، الناس must stop pollution، الناس لازم تبطل تلوث. or we will die، احنا ممكن نموت. فاحنا قصده مش هنموت دلوقتي يعني، هو بحذر ليه بعدين. طيب 6، بستخدمه كمان المستقبل البسيط في التهديد والوعيد.
لو انت بتهدد واحد وبتيجي مع or او otherwise هنا otherwise. كمان بستخدمه مع حالة if التانية، حالة if الأولى، حالة if الأولى، اللي هو لما يجيب لي if ويجيب لي مضارع واخد التاني فاعل will وماستر. تمام. كمان ممكن استخدم المستقبل البسيط في الترتيبات، مهمة دي، اللحظية، ترتيب لحظي، زي مثلا كده الرول بلاينج، توزيع الادوار. يعني انا ممكن اقول منى will buy the food، سارة will cook it. فانا بوزع ادوار، بقول منى هتشتري الاكل وسارة هتطبخ، فكده اسمه توزيع ادوار. طيب كده احنا دخلنا المستقبل البسيط وخلصناه. بعد كده هندخل على number 5 the future continuous، المستقبل المستمر. بتكون من فاعل plus will be، بعد كده الverb في ing. طبعا ده ملوش مجهول. ليه؟ ما انت ما ينفعش تحط will، ان المجهول في المستقبل لازم be والتصريف الثالث. هنحط ايه بقى؟ هنحط will be وهنا ing لازم نحط being، فمش هينفع، ملوش مجهول. فاحنا بناخد الزمن العادي اللي هو will be تصريف ثالث وخلاص. طيب الزمن ده بستخدمه امتى؟ يعبر عن حدث سيكون مستمرا، سيكون مستمرا في فترة معينة في المستقبل. وهنا ممكن احط كده this time، في هذا الوقت، مثلا tomorrow معاها tomorrow او next، او ممكن احط in في غضون وفترة زمنية. يعني انا ممكن اقول كده I will be watching TV this time tomorrow. أنا هكون بشاهد التلفاز في الوقت ده بكرة. أو ممكن أقول I will be doing my homework at 5 tomorrow. معنى كده إنه هو هيكون مستمر الساعة 5، يعني بادئ من 4، فهو 5 في منتصف الحدث، يكون في المستقبل. كمان ممكن استخدمه ان حدث سيستمر من فترة لفترة في المستقبل. يعني بيجي معاه from to، من حين لآخر، واكمل معاها tomorrow او next. زي مثلا لما اقول علي او عمر will be studying English from 8 to 10 tomorrow. علي هيكون بيذاكر انجليزي من 8 ل 10 بكره، كده يكون مستمر. طبعا المستقبل برضو معتمد على الكونتكست، ماليش دعوه بالكلمه الداله، لان الكلمه الداله بتاعت المستقبل الكلمات كلها ممكن تيجي في كل الازمنه شغال معايا اللي بتعبر عن المستقبل، بس لازم اكون مترجم صح. المستقبل المستمر. كمان المستقبل المستمر ممكن استخدمه عند الطلب بطريقة مهذبة، برضو معايا. 4 ممكن استخدمه كمان المستقبل المستمر للتعبير عن أحداث ستكون سائدة ومتعارف عليها في المستقبل، يعني حاجات هيكون من المنطق ان هي تحصل. لو انا قلت كده in 10 years time، في غضون 10 سنين كده، people، الناس، will be living، تكون عايشين on the moon، على القمر. كمان 5 المستقبل المستمر
ممكن استخدمه في زي ما انا قلت في المضارع المستمر في ترتيب منع ترتيب اخر. يبقى لما الاقي حاجه منعتني ان انا اعمل حاجه تانية بستخدم معاها يا present continuous يا اما المستقبل المستمر اللي هو future continuous. طيب ملحوظه في المستقبل المستمر بيقول لي كلمه still، ممكن استخدم still احط كده فاعل will زائد still be والاي ان جي كده يقول لي ان انا مستمر وهكون كمان مستمر في المستقبل. يعني ستيل هتقول لي ان انا مستمر دلوقتي ولسه هكون مستمر. طب لو انا قلت فاعل وحطيت may بدل will ورحت حاطط بي اي ان جي كده انت بتشير لعدم التاكد، يعني انت مش متاكد من الحاجه دي وممكن يجي معاها كلمات عشان يعرفني ان هي زي I'm not sure، انا مش متاكد مثلا. تمام كده ده المستقبل المستمر. اخر حاجه في طرق التعبير عن المستقبل نمبر 6 المستقبل التام، ومهم جدا وبيجي في الامتحان the future perfect. المستقبل التام بيتكون من فاعل will have will be التصريف الثالث. المجهول بتاعه بحط مفعول will have been والpast participle. طيب الزمن ده بستخدمه في ايه؟ بيقول لي بيعبر عن حدث سيكون قد انتهى قبل وقت محدد. حدث هيكون قد انتهى قبل وقت متحدد له، لازم هنا يجي معايا باي يا before يا اما مثلا in او this time ومعاها فترة مستقبل. سمعنا على نفس الحاجة دي فين؟ في الماضي التام، بس خد بالك الماضي التام كان بيجي معاه باي before ومثلا this time ومعاه فترة ماضي جت في الامتحان السنة اللي قبل اللي فاتت واللي قبلها واللي قبلها. يبقى لو لقيت باي مثلا وقبلها فترة او بعدها فترة زمنية ماضي ناخد ماضي تام، لو باي وبعدها فترة زمنية مستقبل ناخد مستقبل تام. هو هنا قصده يقول لك قبل الوقت ده، يعني مثلا لو انا قلت باي 2 o'clock قبل الساعة ما تيجي 2 tomorrow بكرة كده I will have finished my work. قبل الساعة ما تيجي 2 هيكون هو قد أنهى العمل بتاعه. تمام. 2 ممكن يعبر عن حدث سوف يكون قد انتهى قبل وقوع حدث آخر، يعني حدث هيكون تم قبل حدث تاني، وهنا لازم يكون في روابط أكيد. يبقى عندي روابط زي مثلا once و as soon as و when، وهيجي بعدهم مضارع بسيط أو مضارع تام، والتاني يكون مستقبل تام. بس خد بالك التام هيكون قد تم أولا، يعني هو اللي هيتم الأول. ما أنا قلت لك قبل كده قاعدة روابط مضارعات مستقبلات، قلت لك مش هنحدد مستقبل لأن كل زمن ليه تعبير معين. يبقى لو الحدث التاني مع الرابط هيكون تم الأول يبقى مستقبل تام، لو هيكون لسه مستمر يبقى مستقبل مستمر، لو لسه هيحصل يبقى مستقبل بسيط اللي هو will والمصدر. ناخد example هنا. When I arrive home my mom will have prepared lunch. بيقول لما أصل المنزل مامتي هتكون قد أنهت، يعني هي أنهت الأول قبل ما يصل. طب لو نفس المثال وقال لي كده when I arrive home my mom will be preparing lunch، كده هو بيقول ايه بقى؟
بقول لهم عندما اصل مامته هتكون لسه مستمرة، يعني هو هيصل ومامته لسه مستمرة في التجهيز. يبقى المعنى بيفرض عليا الزمن المناسب، لازم اترجم صح. تمام. في برضو حاجة مهمة، بيقول لي ان انا في حاجة اسمها فاعل وبعد كده expect to have، والتصريف الثالث المصطلح ده بيساوي المستقبل التام. كان في قديما كده في Old English لو الناس بحثت عنها هتلاقي كان في شكل تاني للمستقبل التام، كان في شكل تاني، في شكل كمان. ايه هو بقى؟ خدها، معلومة دي مهمة جدا. ممكن يكون كده فاعل am is are ويحط لي going to ويحط have والpast participle. ده شكل كمان للمستقبل التام اللي هو واخد من المستقبل القريب ده، عشان الناس اول ما تشوفه يقول لك ايه ده مستقبل قريب near future، بس خد بالك ومزود have past participle. ده شكل تاني للمستقبل التام. شويه ملحوظات بيقول لي بقى لو لقيت انت فاعل كده، لقيت في expect predict افعال زي كده expect او predict او expect او مثلا عندي افعال ده كل واحد حسب معناه زي hope، وعندي wish، وعندي intend لو بينوي، وعندي decide لو بيقرر، وعندي مثلا prepare اللي هي بتاعت المضارع المستمر او arrange. لو ما لقيتش بعدهم جمله كامله كل واحد حسب زمنه والترتيب بقى التنبؤ، بتاخد بعدها to المصدر. مهمه جدا دي. وبكده يكون احنا خلصنا يونت 3 كامله. اتمنى الناس تكون فهمت معايا كل حاجه وكتبت كل حاجه مهمه. See you مستر حليم.